السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة بإذن الله هوريكم مشترياتي للمطبخ اللي اشتريتها استعدادا لشهر رمضان. كل عام وانتم بخير، ويعود عليكم يا رب الأيام بخير انتم ومن تحبون وكل الأمة الإسلامية. أول حاجة هوريها لكم، أنا اشتريت ده طقم كاسات 6 ومعاهم الشفشق بتاعهم. دول ب320 جنيه. هم عجبوني علشان اهم علشان الشفشق اللي معاهم ممكن اعمل فيهم قمر الدين، تمر، اي حاجة من مشروبات رمضان. هما غاليين شوية بس هيبقى شكلهم حلو في النيش. الشفشق بتاعهم كبير اهو، ممكن يتحط فيه اي عصير من عصائر رمضان. تاني حاجة جبت ال6 اطباق دول. ال6 دولت مش غاليين يا جماعة، ال3 دول مش غاليين، ال3 ب12 جنيه ونص دولت، علشان احط فيهم جيلي، اعمل فيهم مهلبية، احفظ فيهم اي بواقي اكل. وهم شكلهم زي ما انتم شايفين اهو، وحجمهم معقول، فال3 ب12 ونص. كمان جبت السكينتين دول. انا عندي سكاكين كتير بس عجبوني عشان اللون بتاعهم بس، فقلت اما اجرب السكاكين السيراميك هتبقى شكلها ايه. كمان جبت القطاعات دي على شكل قلب، دول برضو ب12 ونص. انا عندي قطاعات بشكل تاني بس عجبني شكل القلوب، دول 5 ب12 جنيه ونص. كمان جبت بتاعة الخيط دي. انا عندي برضو خيط كتير بس عجبني ان فيها الدبابيس النحاسية دي. لو شبكتها في الطرحة او اي حاجة ممكن ما تصديش، فكل الدبابيس الايام دي صيني بتصدي، واحجام الابر برضو المختلفة، والمازورة لان ما عادش عندي موازير، والمقص الصغير ده، فكويسة لاي اعمال خياطة. وجبت دولت ملهمش علاقة بالمطبخ، بس ده دهان ايطالي ذهبي، هدهن بيه حاجة وهبقى اوريها لكم. الفرشة بتاعته دول ب40 جنيه يا جماعة، اهو اسمه اهو. كمان جبت ال3 صفايات دول. ال3 والله ده طلع 4 4 هم ب12 جنيه ونص، برضو لليانسون، لليمون، لأي حاجة، حتى ألوانهم عجبني، شكلهم حلو في المطبخ. وجبت هراسة البطاطس دي. الهراسة اللي عندي مش عارفة اتخفت فين، فاهي جبت واحدة تانية اهي برضو ب12 جنيه ونص. جبت دي كمان يا جماعة عصارة ليمون، اللي كانت عندي نوع ألمونيا فصدت فرميتها، فدي حتى لسه مشبوكة، هي لسه ما فتحتش. دي برضو ب12 ونص ستانلس، كويسة. وجبت الماسك ده برضو ب12 ونص، كان عندي سيليكون نوع مش كويس وساح، فأنا جبت الستانلس يمكن يكون أفضل. كمان جبت قطعة البيتزا دي اهي، دي برضو ب12 ونص، شكلها حامية يعني، لسه مجربتهاش بس شكلها حامية. جبت اطباق التوزيع دولت برضو عشان عجبني شكلهم الموف، انا احب الموفات، برضو ب12 ونص. ممكن تحط فيهم مكسرات، ممكن تحط فيهم اي حاجة في المطبخ. كمان جبت هنا كاسين اهم يا جماعة، دولت 2 مع بعض، 2 بس في العلبة بيتباعوا، 2 ب20 جنيه، يعني الواحد ب10 جنيه. هما الاتنين في العلبة كده، ده عشان اعمل فيهم ايس كريم، اعمل فيهم كنافة في رمضان، من كنافة الكاسات تعمل فيهم مهلبية قمر الدين، اي حاجة. فعجبني شكلهم، بعدين التخان يتحملوا لان كان عندي ازاز شفاف اتكسر بسرعة. فدولت 2 ب20 جنيه. كمان جبت الطبعات السيليكون ديت للكب كيك، الواحدة تقريبا فيها 3 أو 4، دول برضو ب12 ونص سيليكون. كمان جبت دي مش هعمل فيها كيك ولا حاجة يا جماعة، أنا جايباها للجيلي أو للرز، يكون عندي عزومة ولا حاجة بملاها كده رز، وبعدين بقلب الطبق، بيبقى منظرها حلو كطبق بس.
وجبت طبق التوزيع ده برضو ب12.5، ودي ب12.5. جبت الطبق دوت عشان برضو المكسرات او فول سوداني المكسرات غالية فول سوداني واللب كفاية علينا والحمص. وبعدين المعلقتين دول يا جماعة، دي معلقة وشوكة كده، دول للسلطة بس. المعدن بتاعهم عجبني، شبه الفضة كده اهو. دي للسلطة كده يعني، يتحطوا الطبق الكبير ده، يتحطوا كده وايه ويتمسكوا كده بالاتنين، يغرفوا سلطة او يغرفوا خاصة او يغرفوا اي حاجة. دولت الاتنين ب20 جنيه بس. المعدن بتاعهم شبه له ستانلس وله ألمونيا، عاطي على فضة كده، شكلهم حلو عجبني. اخر حاجة الطبق ده لوحده ب45 جنيه، علشان العيب اللي فيه ده. يعني هو من غير العيب ده بيبقى حوالي ب80 جنيه او حاجة. فانا جبته لقيته هيبقى حلو للسلطات، لاي حاجة تتعمل بكمية كبيرة، او حتى ان انا اعمل فيه عجين او اي حاجة. لقيته كويس، سعره معقول. ودي برضو ب12 جنيه ونص. فدي تقريبا كل الحاجات اللي جبتها هي يا جماعة. ديت كلها حاجات بسيطة ان شاء الله. عايزة بس نوعية حلل نظيفة، يا ريت تبعتوا تقولوا لي ايه الحلل النظيفة، لان عايزة اجيب نوعية حلل كويسة. ف دي كل المشتريات اللي اشتريتها، يا ريت تعجبكم. وان شاء الله كده ربنا يفتحها علينا وعليكم، ونجيب بقية الحاجة ونكمل بقية المطبخ. وعرفتوا الاسعار، وعرفتوا الحاجات اللي احنا جبناها، وكلها حاجات مش غالية قوي. الحاجات دي كلفتني حوالي يعني 600 جنيه الا شوية. بس هي يعني مرة بنجيبها كل فترة، ما بنجيبش كل يوم. وكل سنة وانتم طيبين، ربنا يعود علينا وعليكم الأيام بخير يا رب. ورمضان يجي عليكم كده وانتم بصحة وعافية، وكل اللي بتحبوهم بخير يا رب، وعلى أمة محمد كلها يا رب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.